الاربعه اللي احنا عملناها السنه اللي فاتت. لا، احنا قلنا ان هدفنا خدمه المجتمع، وكل حاجه بنعملها لوجه الله قبل اي حاجه ممكن تتخيلها. فقلنا ما ينفعش نكتفي باربع مشاريع، لان المجتمع مش محتاج بس الاربع مشاريع دول. المجتمع محتاج ولا مليون مشروع عشان يتغير، علشان كفر الشيخ دي نقدر نقول عليها ان هي احسن بلد في العالم. كملنا حلمنا وعملنا حملات وعملنا ايفنتات بتصور من فكر الاشخاص اللي موجودين في المجتمع. تغيير المجتمع ما بيقتصرش على العزم والمجهود والشيل والحظ. تغيير المجتمع بيبدا من الدماغ. اذا احنا قدرنا نوصل لحلمنا ونغير فكرنا، في حوالينا ناس كتير جدا لسه محتاجين ان حلمهم هم كمان يعرفوه ويحققوه وفكرهم يتغير ويقدروا يوصلوا. كملنا باربع مشاريع تانيين ثانيه. كان جوه الجنه. كانت الفكره ان احنا لسه عارفين ان قش الرز بيتحل، وعارفين ان اللي احنا عملناه السنه اللي فاتت مش هو ده الحل الكافي علشان احنا نقدر نخلي القش ما يتحلش. كان لازم نوجد مصدر تاني القش يتحط فيه بدل زراعه القطف بس. قررنا نعمل سماد عضوي، لان احنا مؤمنين ان كل حاجه معموله بايدينا احسن من مليون حاجه كيماويه ممكن تضر اي اشخاص، حيوانات. قررنا ان احنا نعمل سماد عضوي من قش الرز. ما وقفناش عند كده، لقينا ان السحابه السوداء سببها مش بس حرق قش الرز، طلع ان السحابه السوداء سببها حرق حطب القطن. احنا من اكبر البلاد المصنعه للقطن طويل الكتير، بس مقابل ده احنا من اكبر البلاد اللي عندها سحابه سوداء بسبب الحاجات اللي بنحرقها بعد صنع القطن طويل الكتير. واكتشفنا ان خيارات بلادنا بتطلع بره ترجع لنا المباني الطائله. اكتشفنا ان اقتصاد بلد قائم على حاجه احنا بنحرقها ومش مقدرين قيمتها، حطب القطن. يمكن المشروع في بدايته او من المظهر الخارجي ليه يكون مشروع عادي، اي حد ايه وزن مجفف، يعني ايه وزن مجفف؟ احطه في وزن. بس احنا لو فكرنا ان الورد المجفف ده جزء من اقتصاد بلد قايم عليه، وان احنا بنستورد الورد المجفف ده من البلد مقابل مليارات، فاحنا ليه نضيع ثروه بلدنا ونبيعها للناس بره بملاليم ونشتريهم منها بملاليم؟ قررنا ان احنا هنعمل مشروع وبدانا في تنفيذ الورد المجفف، ونزلنا قريه اسمها قريه 5 وتعاملنا مع الناس هناك. الناس قدرت فعلا تفهم معنى ان انا استخدم كل حاجه موجوده في بلدي علشان اطور منها، وبدانا في تنفيذ المشروع ونفذناه. وما وقفش المشروع عند السنه الثانيه، كمل وكمل وكمل. احنا عشان مؤمنين بحلم ومؤمنين بتغيير المجتمع، كنا متاكدين ان المجتمع مش هو فئه الفلاحين او الفقراء او الغلابه. المجتمع هو المجتمع اللي انا عايشه فيه، الدكتور والمهندس والاستاذ وكلهم عايشين فيه. ازاي نغير من فكره الدكتور؟ ده اعلى حاجه في المجتمع. فكره الدكتور هيتغير عن الثقافه والعلم والمعرفه. عملنا مشروع اسمه بوك خان. من اصعب الحاجات في كفر الشيخ انك تلاقي كتاب تشتري. لازم تبذل مشوار القاهره، اسكندريه، اقرب حاجه المنصوره علشان الاقي كتاب. حاجه انا حباها بس مش متاحه. فقررنا نعمل بوك خانه. بوك خانه عباره عن مكتبه متنقله، مكتبه عن طريق الانترنت. اطلب فلان، انا عايز الكتاب الفلاني هنجيب لك الكتاب الفلاني. احنا ايه هدفنا؟ ليه احنا اللي نسافر ونجيب كتب بكميات من القاهره او من المطابع او من دار نشر؟ هدفنا ان احنا نتعب ليه؟ علشان نقدر نغير من ثقافه المجتمع اللي احنا عايشين فيه. ما ينفعش نبقى احنا غيرنا من نفسنا وما غيرناش من اللي حوالينا. احنا كده ما حققناش خطوه واحده في هدفنا. كان لازم نعلى ونعلى ونعلى. واستمرارا في فكره ان احنا لازم نغير من مفهوم وعقليه الناس اللي حوالينا، عملنا حزب برلة. حزب برلة ازاي الناس، اي شخص عادي مش لازم يكون خريج كليه تجاره، اكيد ممكن يكون عنده حلم ان هو يفتح مشروع، يفتح مدرسه، يفتح مكتب، يفتح اي حاجه. هل ده لازم يقعد 4 سنين في كليه الطب او ياخد دبلومه اداره او محاسبه علشان يعمل حاجه زي كده؟ لا، الحاجات دي متوفره.
قررنا ان احنا نناشد الناس اللي هم بره محيط كليه التجاره ونعرفهم يعني ايه ازاي تتعامل في الفلوس، ازاي تعمل دراسه جدوى، ازاي تفكر بفكر الريادي. مش هروح اعمل مشروع 1000 واحد زي يعمل فيه. طب انا فين مكسبي لما اعمل مشروع 1000 واحد عامل زي ما رامي قال عصفور من اليد خير من 1000 على الشجره. طب ما انا امتلك الشجره بالاكل اللي عليها، ليه ابتدي بالعصفور اللي فيه؟ لازم تكون افكارنا رياديه، لازم نحقق حلمنا ونوصل له بطريقه مختلفه عن الناس. علشان كده احنا في المكان ده. فريق انactus كفر الشيخ متميز بريادته، متميز بعبقريته بمحورة الاشياء، متميز ان هو ما بيكتفيش بتطوير ذاتي، لا لازم يطور من المجتمع اللي حواليه. بعد كده دخلنا المسابقه، ودخلنا المسابقه وكان اسمنا مسمع عن السنه اللي فاتت. السنه اللي فاتت ما كانش حد يعرفنا، السنه دي ناس كتير جدا عارفانا، وناس جم قالوا لنا احنا خايفين من منافستكم في نفس الفريق، في نفس الناس اللي معانا. وفعلا حققنا من نجاح لنجاح وطلعنا تاني، ترتبنا على المستوى التاني، على مستوى الليج اللي احنا كنا فيه. وده بالنسبه لنا نجاح كبير جدا ورضا بسيط عن نفسنا، او بدايه تحقيق حلمنا. فهمنا ان احنا خلاص طلعنا اول سلم بعد ما كنا لسه بنفس الطريق علشان نوصل للسلم. المسابقه خلصت، بدايه السنه الثالثه قربت تبتدي، وما اعتقدش ابدا ان احنا في السنه الثالثه كنا ممكن نقف عند الحلم احنا وصلنا له باربع خمس ست مشاريع. السنه الثالثه دخلت واحنا لسه مكملين. السنه الثالثه كانت بالنسبه لي الافعال الكلام. لو جينا بصينا احنا اول سنه كنا 15 واحد بننزل نشتغل في المشاريع، وبعد كل مشروع نحب نقول الشير بتاعنا والشعار بتاعنا عشان نعرف الناس احنا قد ايه مؤمنين بالمهمه بتاعتنا اللي احنا بننزل نعملها. فكان 15 واحد، كان في 5 منهم بس بيقولوا الشعار بتاعه والمهمه بتاعته بصوت عالي وبجد، وال10 التانيين كانوا بيبقوا مكسوفين، وبقيه المجتمع كان بيبص لنا ايه العادي؟ حد ينفع بنت تقف في الشارع تعلي صوتها؟ ينفع ولد في الشارع يقف يعلي صوته؟ ايه الناس دي؟ ناس داخله نازله تلم زباله، نازله تشيل قش، ايه دي؟ تاني سنه زي ما هي قالت احنا كملنا، قلنا هنكمل على اللي احنا كنا بنعمله، ما استسلمناش لكل الكلام ده. فكنا بننزل بعد كل مشروع 30 واحد واقفين في الشارع بنقول الشير بتاعنا، بنقول المهمه بتاعتنا. كان في 15 واحد منهم ممكن يكونوا كانوا مؤمنين قوي، وال15 التانيين كانوا مكسوفين عشان نظره الناس اللي حوالينا برضه. ثالث سنه بدات التيم، كان معايا حوالي 30 واحد، منهم 20 واحد هيتخرج من اللي اسسوا التيم، زي رامي زي رامي وزي ناس زي ناس تانية كتير. فانا قلت مش هقعد، انا قلت انا هبني تيم وهخلي بدل 20 و30 واحد ده 100 و140. فعلا وصلنا ل 140 واحد او 145 واحد. وعلشان انا مؤمن بالفكره، مؤمن بالمهمه اللي كانت معايا، والناس اللي كانت معايا كانوا مؤمنين جدا باللي احنا بنعمله، قلنا ال 140 واحد دول مش هيبقى فيهم 40 بيقول بجد و100 مكسوفين. لازم ال 140 واحد كلهم يكون عندهم نفس المهمه بتاعتنا، عندهم نفس الباور بتاعنا، عندهم نفس الايمان اللي احنا مؤمنين بيه، ولازم يثبتوا ال 140 واحد للمجتمع كله ان احنا بجد رجاله وقاده في المجتمع، مش بننزل نلم زباله على الفاضي. احنا بننزل نلم زباله علشان هندورها، علشان هنعمل بينها مشاريع، علشان في 60,000 واحد يشتغل في المشروع ده، والبلد الكيرف بتاعها بتاع الاقتصاد بتاعها يعني مش نقف نبص دي زباله والمكان ده مش كويس وحش. انا مش هتكلم كتير، انا هخليكم تبصوا بعينيكم وتسمعوا بودانكم. لو انا جيت دلوقتي قلت كامبيون كامبيون مش نفسكم تبقوا معانا؟ كل الناس وكل اللي في القاعه دي اشك ان لو واحد مش نفسه يقف مكاني، مش نفسه يبقى في وسط الناس دي، مش نفسه يبقى ينزل يساعد في المجتمع فعلا. احنا اتهمنا وحصل فينا وحصل، بس احنا ما بنبصش الكلام ده.
احنا بنبص لقدام. خدنا جوائز، احنا خدنا 5 جوائز النهارده السنه دي. خدنا اول في منظمه الامم المتحده، اول على مستوى مصر في مشروع لتمكين المراه. خدنا تاني في شركه مايكروسوفت في اكتر المشاريع. خدنا اول في شركه مايكروسوفت، سوري مش تاني، في اكتر المشاريع اللي فيها فكر رياده الاعمال والفكر المبتكر. خدنا اول في ان المشاريع بتاعتنا كلها فيها اخلاقيات العمل. خدنا تاني ان في المشاريع بتاعتنا كلها فيها الحلول الاقتصاديه. خدنا تاني في ان المشاريع بتاعتنا كلها فيها تمكين. كل المشاريع بتاعتنا مكننا فيها الناس اللي احنا شغالين فيها. فعلا علمناهم حاجه. انا مش هتكلم، انا هقدم دلوقتي فريق العرض هيشرح لكم مشاريع سنه كامله وشغل 365 يوم في ربع ساعه واحده بس عشان تعرفوا قد ايه فريق ده كويس. هنبدا باحمد فاروق. Indigo is a flower dancing as the wind blows. Violet is a butterfly landing with flowers. Orange is the sun shining on the amazing view. Red is your cheeks. We can see all of the beauty and say, Wow! Each color is unique in its own, but together they form one big beautiful image. Hey! We forgot. Yellow, the color of enactus KafrElsheikh, which keeps all those colors together, making them 7 colors. So finally, you can see the light, because it takes 7 colors to see the light. In enactus KafrElsheikh, we work with the spirit of colors, spreading happiness, enlightenment, and empowerment all over our community. And now, painters, we will show you how we painted our community. The first color, khuyut, forward, a city in KafrElsheikh, has been a major touristic city all over the world. It was ranked by UNESCO in 1999 as the 4th city in terms of Islamic monuments all over the world. It's also famous for its handmade products, rugs and beds that they used to export to Europe. Unfortunately, nowadays people do not even its name. As a result, the monthly profit of 15 workshops, which represented 30% of the market, is cut down from 20,000 to 7,000 pounds. As the business is not trending anymore, many handicraftsmen quit the business. So, we enactus KSU painted our first color in FOA Sustainable Development Plan 2 years ago was Tofu project. As we saw that, depending on the root cause technique, the first phase should be rebuilding FOA's brand as a touristic city. Tofu organizes 7 trips every year to enliven the domestic tourists and the Islamic heritage of FOA. Also employs 50 people from FOA, reaping all the revenue, which reaches £3,000 per trip. This year, we came back to FOA to implement our second phase, Khuyut project, as it's time for making use of FOA's growing brands and saving the handicrafts from being extinct, but raising their income to sustain a steady and financially successful business. First, we held a training
about basic business ethics and entrepreneurial thinking to make them capable of facing the changing market demands. Also, we held a training about leaded by Dr. Sheikh to make them able to satisfy the customers' changing needs. To sustain a permanent distribution channel, we enactus opened our own store in KafrElsheikh, managed by us, selling only forward product to be an exclusive distribution channel and to ensure the long-term success of the project. Also, we made deals with 5 distributors in different cities to sell the product. And finally, to gain all the fruits of 2 years of branding from Forward's name and as an integration between two khuyut and khuyut, we organized a small khuyut gallery for the handmade products at the end of every trip. Economically, we empowered 45 handicraftsmen to raise their income, as we achieved a 257% increase, reaching a total profit of £25,000 monthly and £300,000 annually, which means that the profit share for each one of these workshops is £20,000 annually. That raised their standard of living. Socially, we saved them amazing work and heritage from the extinction. We developed the handicraftsmen creativity and empowered them with new techniques to gain new customer segments and improve their outreach techniques to raise their quality of life. The second color in Medina Sinai is the district in KafrElsheikh where all the industry workshops exist. Proportionally, the pollution levels there are very high, and also none of the workshops apply any of the industry safety measures, which leads to severe accidents. So, we work on all the problems on this district through 2 different colors, enactus and Israel, to provide sustainable integrated solution there. الانصناع. Our main target in this project is to reduce the accident rate and to increase the income of the workshops to sustain their well-being. So, we started with a major survey to assess the most frequent risks, accidents, and the severe repercussions. And we found out that the accident rate is 100%, which exposes the lives of 175 workers to great danger and disability. As a second step, we made a partnership with the syndicate of the industrial professions, and together we raised the workers' awareness about applying the standards of industrial safety, and to train them on the preventative measures through a session we held today. After they were finally ready to change their ways, we came with the third step. We identified, purchased, and distributed the safety tools needed for each workshop. That we go through a partnership with a company working in this field called Redways. After satisfying their basic life needs, we created an entrepreneurial solution to increase their income. We empowered 5 different workshops by the basics of marketing and customer service. As an outcome, we came out with the warranty idea, by which all the workshops will guarantee the provided services through a sticker on their repaired parts, carrying the name of enactus. The workers paid half the cost of the marketing campaigns to ensure their sense of ownership toward the project, and also to ensure the sustainability. We use flyers, big banners, stickers, and also e-marketing to market for the warranty system, which is actually applied for the first time ever in the history of Medina Sinai. And that's a competitive advantage that guaranteed more customers and profit. Isra, we implemented the first phase of this project 2 years ago in the Kantara city, where we planted crops and rice through bales as a soil instead of burning them. This year, we implemented Izra'a in Medina Sinai to reduce the high pollution rate there. Based on a comprehensive survey, we found out that 73 houses use bigger spaces on the roofs as a rubbish bin. So, we implemented our project there, and 72% of the residents approved our idea. We started with one house as we empowered them with the full planning techniques to make them capable of planting their houses, and we only planted 20 rice beds, as each one gathered 3 crops and 100% organic product monthly. And we are planning to plant the rest of the houses within the next years. So the workers will save the money they used to spend on buying these crops before. And also, according to the market supply and demand, the price of the crops in the district will decrease on the long term. So, for these 2 projects, economically, the simple injuries used to happen once weekly, and it costed around £100. And after applying the standards of our industrial safety, 140 workers saved around £56,000 spent monthly on medication.
while the major injuries used to happen among 14.2% of the workers, which leads to losing half of their power and half of the salary, which basically is 2,500 pounds. So we can say that after applying the standards of safety, we saved 60,000 pounds spent annually by the workers on the major injuries. On the other hand, the monthly profit of each one of the 5 workshops before adding the warranty system and the new marketing techniques was 7,000 pounds, with an annual profit 90,000 pounds. And after we added our color, it raised by 50% to reach 11,250 pounds monthly and 135,000 pounds annually. Socially, we sustain secure lives and families. We sustain the well-being of the workers to be more healthy and productive. We empower them with new techniques to improve their business and be unique in the market, to raise their quality of life. Finally, they will be self-equipped with different kinds of groups from their own groups. Environmentally, we decreased the pollution rate resulted from burning dry tree in a village by 70%. Also, we sustained a healthy work environment for Medina district, providing 100% organic fruit and fresh air. As 1.5 meters square of green area produced a daily amount of oxygen, enough for one human to breathe for a whole year. And finally, the sustainability is guaranteed because of the green index on workers' health and economic status. The fourth scholar made the E. KafrElsheikh is one of the leading governorates in cotton production, but unfortunately, cotton's firewood is either burned or disposed by farmers, which leads to painting the sky black and wasting a lot of green areas. So, We enactus KSU decided to take an action and turn the disposals into our suitable solution, which is dried scented colored flour. Last year, we worked with 18 orphan girls. We empowered them with the full production process. Their monthly profit was 1,500 pounds. This year, as a second phase of Made the Eid, we added new colors to new targets of people and places. So this year, we implemented our project in KafrElsheikh9000, as it is a leading village in cotton production, but also one of the poorest villages. They depend only on agriculture. And it is a really secluded village and far away, and the women there are really dependent. Yet, we were able to enlighten them with the 7 colors of life, as we started the business with 50 women from 50 different families. Then, we certified the best production of the best 12 women. After that, we worked on their interpersonal skills, and we trained them on the basics of finance, marketing, and customer service to help them deal with the market and the customers, besides sustaining a self-financed successful business. As for business, economic and entrepreneurial approach, Made the Eid product is the first and only Egyptian product coming in the Egyptian market at 37% cheaper than the Chinese competitors. Also, we make deals with 5 distributors and 5 stores to sell the product, so the ladies in Khamsa be able to manage their own sustainable business. Economically, each item of this product costs us 30 piastres, and it's sold for 2.5 pounds, with a net profit 2.2 pounds. The selling rate is 6,000 items per month, which ensures a total monthly profit of 13,200 pounds. So each family makes 1,100 pounds per month. Environmentally, the sky is back in blue and the green areas are saved. After convincing people there and on the other villages to make use of cotton disposals instead of burning them. Socially, we work in a very forgotten segment in our society, the women of Khamsa. We managed to break into their isolation and make them feel their power. We turned them from dependency to productivity. And now they have the sufficient skills to raise the quality of life and standard of living. And to ensure the sustainability, we fully empower them with the know-how and the full production process. We also guaranteed sustainable income, sustainable resources after our awareness campaign on firewood's burning bad impact. Finally, this project sustains the ladies' well-being. The 5th color enactus KSU market. Our main concern in our projects was to open our own sustainable marketing channels besides the existing ones, to be a plus for our project vendors. And we did so by establishing enactus KSU open days and street campaigns. To rebrand from Side KSU
to enactus KSU and promote the new brand. Also, grow the brand of our different projects and increase the selling rates of our projects products. The average selling rate in each open day is 250 units of mid-to-eat products with a net profit 550 pounds. And the net profit in food project is 640 pounds. And as for the Buchanan project, we sold over 100 steak cooks with a net profit 645 pounds. During the 2 street campaigns, we sold 400 units of made-to-eat products with a net profit 880 pounds. We sold the food products with 616 pounds of profit. We sold over 220 books with a profit of 1,308 pounds. Finally, we made a partnership with Big Bang for events planning to organize all our open days and campaigns periodically, and of course, take part of the profit. Thus, we strengthen the concept of entrepreneurship through synergy and getting everybody in a win-win situation. The sixth color, entrepreneurship. We empowered the Egyptian youth, change their mindset from waiting to be hired to starting their own sustained business by making a partnership with a major community which supports entrepreneurs, Egyptpreneur Execute. Together, we held our first workshop of its kind in KafrElsheikh, titled as How to be an Entrepreneur, where 100 of entrepreneurs learned how to turn their ideas into action, use the business model canvas technique, and present their project to investors in a simulated pitching session. And to guarantee a sustainable technical support, we initiated a local support unit managed by enactus KSU. And many ideas have already turned into actions like Big Bang for events planning and the IPI science community. Life without colors doesn't even deserve to be called life. That's the color effect. We, enactus KSU, are spreading everywhere. Make everyone feel alive! Because in our projects we believe in. It takes 7 colors to see the light. Because we have faith in it. Because that's our passion. Because it comes from our mission. And life is all in our mind. And turn to me with a ده فريق العرض هناك في المسابقة وشرفنا الحمد لله وخلانا ناخد 5 جوائز. وللعلم كل الحاجات بتاعت الاي تي والديزاين التيم هو اللي عاملها. السكريبت بتاع المشروع كله انجلش، احنا اللي كاتبينه، احنا اللي عاملين كل حاجة من اول ما نفذنا المشروع، من اول ما ترجتنا الناس عشان نعمل معاهم مشروع لغاية ما عرفنا بنعمل. شكرا يا جماعة. عشان اليوم ده معمول عشان تكريم فريق انactus KafrElsheikh وعشان الناس دول كلهم هم عشان خاطر يكرمونا، ما كانش ينفع ان هم يكرمونا قبل ما احنا نقول لهم شكرا الاول بس بطريقتهم. وما لقيناش احسن من هديه الدكتور اماني الشاكر اختارتها عشان نهديكوا بيها، وهي كتاب ربنا، عشان يبقى عندي على اليوم ده، وعشان ان شاء الله زي ما انتم شفتونا النهارده تفضلوا فاكريننا وتفضلوا تستنونا على طول. ميرسي يا دكتور مايو القمري ودكتور محمد ابو يوسف، اتفضلوا. Everyone
هذا الدكتور ماجد القمري ودكتور محمد الوالي ودكتور محرم بركات. احنا مش هننسى دكتور اماني واحنا كمان دي حاجه الأول بس قبل ما دكتور مجدي يكرمنا لازم يكرم الناس اللي ساعدتنا عشان نوصل للمكان هنا. أول حد هنبدأ بيه الأستاذ محمد. يا أستاذ محمد تاخد التكريم كله. مدير العلاقات العامة بالجامعة.
كده يا جماعه يا رب هم شويه على 60 بعد اليوم ده بقى كل التكليمات دي محتاجين بقى شويه نهدي نفسنا ونفك من الجو ده. هنسمع فقره غنائيه على رزق يعني قرايه هنا هنستنطق فيها كلام قول مشكورة دكتور عماني دكتور واحد صراحة لو قبل ما تصلي عنده عامل حادثة كان معاه عشان تفتح السلام يمكن هو زعلان من سنة 92 بس هي حته ان كان في جرة كلام كده كانت بين المجموعه دي المنشطه هيتوقف في ناس ما بتحبش ان لا مش بس كده بتخاف ان تقلب لنشاط سياسي بص أي مناقصة كده هم ما بيحبوش حد يتكلم عليهم يعني حتى غير أفكار يعني أنا كنت تحت صفحة فهل بتحب تحت طبعا يا جماعه احنا زي ما انتم كده عندنا في ناس قاموا بالمشاريع وازاي تنفذ مشروع وتخدم بيها. عندنا برضه مواهب كويسه معانا عمر ريدي اصغر عدد من الفريق ثانويه عامه. الحقيقه يا جماعه
يا رب تكون الفقرة دي عجبتكم. ده أقل من أقل حاجات موجودة عندنا في الخليج. ده أصغر واحد فيه مواد كتيرة جدا. بس نشتغل في البيزنس مش بس الفورمنت. لا احنا فينا ناس مننا بتعمل لنا احنا انفورمنت، بتطلع مننا احنا مواهب ثانيه بعيد خالص عن البيزنس والشغل والتعب. عشان كل ده دكتور اماني كنت قاعده معانا من الاول للاخر وهي الوحيده اللي كانت بتسال. دلوقتي دكتور اماني بعد ما احنا مصدقين جدا. على فكره احنا لو ما استغليناش افكاركم نبقى اجرامنا في حق مصر، دي حقيقه. لو الافكار بتاعتكم دي احنا ما عرفناش نستفيد بيها كمصريين يبقى احنا بنجرم في حق الوطن.
فعلا ان انا بشرف عليه، وانا اتعلمت منهم كتير، والطاقه اللي جواهم دي اتنقلت لي فعلا، ببقى عايزه بدخل فعلا معاهم. وبشكر الاهالي ان هم سمحوا لهم ان هم يتواجدوا معانا وتعبناهم شويه، واهلا وسهلا في جامعه كفر الشيخ. ويسعدني ان اتقدم بالشكر للدكتور عادل البنا بحضوره، استاذ اللغه الانجليزيه في كليه التربيه، دكتور نبيل عميد كليه الصيدله، دكتور عبد المطلب وكيل كليه الصيدله، دكتور محي استاذنا الكبير في كليه الزراعه. ويشرفني ان هم يكونوا معايا. كرم بيشرفني.
إسراء محمود فوزي. أمينة محمود فريدة. عبد الرحمن أيمن السناني.
محمود أيمن. مرة صابر أيمن. آية مصطفى جودة. محمد مدحت البدراوي. أحمد سلامة الكفوري. أحمد سلامة. سلمى عمر. هلا محمد النشار. ياسر محمود رزق. محمد جلال عبد المنعم. محمد أسامة بس. أسماء هشام السرقاني. سارة فتحي خلف. محمد عاطف. سلمى السواق. أحمد عاطف. رئيس لجنة المستشارين مستر فاشن نمبر 1 عبد العزيز الحاج. من فاوندرز الأول لشركات enactus SEP مروان قطب. أسرة بلد رضوى محمود رزق. احسن بريزنتر في مصر مش هبقى حق قوي. للأسف دي كانت آخر فقرة معانا النهاردة. شكرا على حضوركم، شكرا إن انتوا جيتوا النهاردة وشاركتونا اليوم ده. كان نفسنا يمشي بطريقة أكتر من كده ونعمل فقرات أكتر من كده. عارفين سؤالكم معلش دي واحدة كلمة. أنا بشكر الأهالي جدا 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 إنها شرفتنا. إن هي خلت ولادهم ينزلوا في الشتاء وفي ظل الظروف إن هم ينزلوا ينفذوا مشاريع. بس في كلمة بس أنا عايز أفتكرها. آمن بفكر ابنك وبنتك أوي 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 أوي، علشان هو وارد يكون عارف حاجة أنت ممكن تكون مش عارفها، أو ممكن يعمل حاجة فعلا أنت ما كنتش عارفها. فلازم تعمل كده. أنا خلصت رسالتي.
ولازم اسلم الرايه لمحمود نجيب رئيس الفريق الجديد. هو ده محمود نجيب، ووعدته ان شاء الله هو هيكسر الدنيا وهيشرفنا كلنا ويشرف محافظه كفر الشيخ والجامعه، وهياخد كاس العالم السنه ان شاء الله. دكتور عبد المطلب في كلية الصيدلة عايز في مايك معاك يا رحاب؟ لا اسمعوني كده يا جماعه. انا يا جماعه انا مبسوط حقيقي، طول عمري بعتز ان انا مصري، رغم اللي احنا بنقعد نسمعه ونقول تسمع الكلمه السلبيه يقول لك ده شعب مش عارف ايه، ابدا عمري ما قلت ان الشعب المصري شعب وحش. انا شايفكم وشايف بكره الحلو، بكره الحلو ليكم انتوا. اجمل حاجه موجوده روح الحب اللي موجوده منكم وانتوا واقفين بتقدموا العمل الجميل ده تناغم وانسجام. اصعب حاجه احنا بنواجهها دلوقتي ان الحب ما عادش موجود بين البعض. انتوا نموذج للحب الجميل دلوقتي اللي انتوا قدمتوه، الانسجام والعمل الجماعي ده هو ده اللي بينقصنا. على المستوى الفردي المصريين عبقرة في اكثر من مجال وعلى مدار التاريخ عبقرة، لكن للاسف على المستوى الجماعي في انجازات رائعه بس قليله في التاريخ، اعظمها 73 طبعا وانتوا جيل ما تعرفوهوش، لكن انتصار 73 ده انتصار عظيم. احنا بنعيده الان باللي حصل في 30 يونيو واللي هيستمر ان شاء الله. بيكم استمروا على ما انتم عليه وعودوا نفسكم بعيون الحب والتآخي والتآلف والتجمع الجميل اللي انا شفته دلوقتي. عمل رائع. انا بحيي اولياء الامور اللي ربوا هؤلاء الاولاد العظام وبحييهم، ونتمنى ان شاء الله ان احنا في قاعات الدرس نلاقي المقابل، نشوف عباقرة ونشوف علماء اخرين. معظم الاساتذه بيحترقوا على في المدرجات عشان المستقبل ليهم باذن الله. احييكم واشكركم وانا سعيد جدا النهارده، بقالي كتير ما شفتش حاجه تدي لك عين وامل. انتوا الامل ان شاء الله، ربنا يوفقكم في حصل غلط بس في لجنه اللوجيستكس المنظمه ليه كله الشباب بتاعتهم بعض لازم نقول مسميهم واحد يعني هو عشان احمد نايل محمد الدنياوي شيماء رضوان هشام علي اللغة الإنجليزية شرفتونا يا جماعة. نعم انا احييك طبعا التناول والانسجام اللي موجود ده
انا معاكم في ان احنا نعمل مصر التكنولوجيا. انا اهلا وسهلا. ما هي بقى الطريق سعيد التمرين. اهلا وسهلا. هي فكره وقع كده حصل وقع جميله. وقع جميله طبعا ان شاء الله. جميله دي والله بجد. انا سعيد فعلا. دايما بقول يعني كل الدنيا ضيقه كل يعملوا حاجه. الحمد لله على ممكن سبب منورين المكان. مش تلاقيش يعني احسن من بنت يعني. عايزين معروف ان هو حتى الكلمات مساعدة. لا والله انا سعيد قوي قوي. انا لسه بقول لزميلكم الناس يعني حددوا هدف واحد. فاهم قصدي؟ هدف واحد. انا لو بشتغل على 10 اهداف باخد وقت طويل جدا وربما العلم. بتخلي عندك هدف هو اللي